الفصل الأول: مهارة تحديد الأولويات. تصادفنا أوقات نعاني فيها من التشتت بين كثرة المهام وضيق الوقت، فنصل إلى مرحلة الكآبة وانعدام الثقة، وقد يؤول الأمر إلى أننا نظل ننشغل بالتفكير في كل تلك المهام، ولكن محصلة عملنا تكون صفرا. والحقيقة أن ما نعانيه هو من صنع أنفسنا وليس من كم الضغط الهائل. وعندها نتساءل: أين الحل؟ ويكون الحل هنا بكل اختصار إذا اكتسبنا مهارة في غاية الأهمية، وهي مهارة تحديد الأولويات. تلك المهارة التي تتطلب وقفة مع النفس والتفكير بهدوء في جميع جوانب حياتنا، والنظر في أهم ما فيها ثم الأقل أهمية، والبدء بالتنفيذ. إن الفرد منا يعيش في حياته بين جانبين: جانب واقعي في الحياة اليومية، وجانب خيالي يحتفظ به في عقله. والحقيقة أننا دائما ما تمنينا أن نكون أولئك الأشخاص الذين في عقولنا، ولكن هناك ما يمنعنا عن تحقيق ذلك، كانعدام الثقة بالنفس أو المماطلة أو عدم توافر الفرصة. وتوصف تلك الحالة بالإحجام والامتناع عن الإبداع، والتي تظل تعيقنا عن تحقيق ما نطمح إليه. يذكرنا الكاتب بقصة السيدة التي عرفت بإصابتها بالسرطان، وأنه لم يتبقى لها في حياتها سوى 6 أشهر، فقررت على الفور أن تستقيل من وظيفتها والاتجاه لشيء طالما ما كانت تأمله في حياتها. فقررت أن تستغل ما تبقى لها. لكن هل يجب أن نواجه هذه اللحظة حتى نتخلص من حالة مقاومة الإبداع تلك؟ بالطبع لا. إذن ما الذي يخيفك لاتخاذ خطوة واحدة نحو الأمام؟ الفصل الثاني يتحدث عن المقاومة الداخلية والإحجام عن الإبداع. لكي نفهم حالتنا بوضوح، وجب علينا أن نفهم طبيعة ما يعيقنا حتى نستطيع التغلب عليه. إن أكبر عوامل الامتناع عن الإبداع هي المقاومة الداخلية. هذه المقاومة هي شعور خفي يمكننا فقط الإحساس به، حيث نشعر بالطاقة السلبية التي تؤدي لتشتيت انتباهنا، مما يمنعنا عن المضي إلى الأمام. كما أنها شعور داخلي يكمن في داخلنا نحن، ولكن يكفينا أن نعلم أن تلك المقاومة الداخلية تشتد عندما نكون قريبين للغاية من النجاح، وكأنها العدو الذي يستنفذ ما تبقى من قدراته لمحاولة إيقافنا. كما أننا حينما نقترب من الفوز قد نجد حلفاء هذه المقاومة الخارجيين من أولئك الذين حولنا يحاولون التقليل مما نفعله. لذا وجب عليك أن تستعد وتنظم دفاعاتك جيدا. أول أعراض تلك المقاومة الداخلية هو التسويف، فنحن في غالب الأحوال نقوم بتأجيل كل ما نهدف إليه من مشاريع ذات أهمية قصوى في حياتنا، كما يوجد التطبيب الذاتي والذي يعني استهلاك المنتجات، لنحاول أن نشعر بالراحة والسعادة دون التفكير للحظة في أن ما نشعر به يتوجب وقفة مع النفس. ونرى كذلك من أعراض المقاومة لعب دور الضحية وإلقاء اللوم على الظروف والآخرين، كما توجد التعاسة. ويجب هنا أن نفهم أنه يجب عدم الربط بين اتخاذ الخطوة والحالة النفسية. ويوجد كذلك الانتقاد، ويكون من أنفسنا اتجاه الآخرين، أو انعدام الثقة، وكذلك الخوف، وربما الحب أيضا، والذي يرتبط بحب الهدف. الفصل الثالث: الوجه الآخر لطلب الدعم. أما من أكبر أعراض المقاومة والذي لم نكن نتوقعه هو الدعم، فقد نظن أن طلب الدعم من الأحباء والزملاء هو أمر ضروري، ولكنه في أغلب الأحيان يكون له ناتج سلبي
إذ أنه يؤدي إلى زيادة اعتمادنا على الدعم الخارجي، مما يزيد من عجزنا عن إدارة شؤون إبداعاتنا وتفكيرنا. ويشبه الكاتب الأمر بكوننا نبحر في سفينتنا، وكل ما يمكن للآخرين القيام به من دعم هو التلويح إلينا مودعين. يوجد كذلك التبرير، والذي يعتبر الذراع اليمنى للمقاومة عندما نقوم بتبرير كل عجز يساورنا أثناء القيام بعملنا. إن مهمتك في حياتك كلها لا تكمن في تشكيل نفسك لتصبح الإنسان المثالي، ولكنها تكمن في اكتشاف قدراتك وتحقيق ما قد جئت إلى هذه الدنيا لأجله. فإذا ولدت لتكون كاتبا، فعليك أن تكون ذلك الكاتب الذي ينتفع الناس بفكره. وإذا ولدت لتكون ملهما، فعليك أن تكون ذلك الشخص الذي يأخذ بيد كل من هو بحاجة إليه. وعليك أن تعلم أن اللحظة التي يتحول فيها الإنسان من شخص هاو وحالم إلى محترف هي اللحظة التي يستطيع فيها التغلب على كل ما يعيقه. في الفصل الرابع من الكتاب يوضح لنا الكاتب سمات المحترف والتي تميزه عن الهاوي، فيقول: أول سمة من سمات المحترف هو أنه يستمر في المضي قدما نحو هدفه، لا يبالي إن كان في هذا اليوم يمر بلحظة سيئة أو ينتابه بعض الملل، هو فقط يجتهد ويكد في عمله ومهمته حتى لا يخذل هدفه. ونرى في ذلك المحترف أنه يواصل العمل على مهمته لتحقيق هدفه الذي قد يكون إعالة أسرته وتعليم أبنائه، لذا فهو لا يخذل من ينتظره، كما أنه لا يتوقف عن التعلم، وهو يتقبل المديح مثل ما يتقبل اللوم، ويمتلك كذلك مهارة الصبر، إذ يستطيع التعامل مع الضغط الناتج عن تعدد المهام، وهو يتميز بالشجاعة ويدرك أن الخوف أمر ضروري، لذا فهو لا يهرب من الخوف بل يتعامل معه ويحاربه بالعمل. ولا يستسلم المحترف للأعذار التي ربما قد يضعها لنفسه، كما أنه لا يدع براعته وتميزه يؤثران على علاقته بالآخرين. وأما أهم ما يميزه هو أنه دائم الاستعداد لأي مواجهة وأي تعثر أو ألم، لأنه يعلم أنه من فعل المقاومة اللحظية التي ستنتهي إذا استمر للأمام، فهو يسعى لإثبات ذاته ولا يسمح لأفعال الآخرين أو انتقاداتهم بتقويض حماسته واتجاهه نحو هدفه. وعلى كل حال هو يدرك أيضا حدوده، لذلك لا يرى العيب في الاستعانة بنصائح من هم أكثر خبرة منه في مجاله أو في مجالات أخرى، ولا يلقي باللوم على نفسه كذلك. وفي الفصل الخامس من الكتاب يتحدث الكاتب عن التوجه الهرمي والمكاني وهديتك إلى العالم. حدد الكاتب فكرة سائدة تربينا عليها، وهي التدرج الهرمي، وعلينا أن نفهم أنه لا يجب على آراء الآخرين أن تحدد هويتنا الحقيقية، ولا يجب على المبدع أو الفنان أن يتبع ذلك التدرج الهرمي حتى لا يقع في فخ التنافس على السلم الوظيفي وتقييم سعادته وفق ترتيبه الحالي، كما أنه سيتعامل حينها مع الآخرين وفق مكانتهم في هذا التدرج. لكن يجب على الفنان أن يكون عمله نابعا من حبه له وتقديره لذاته وإبداعه، ولا ينظر إلى الأمور بهذه السطحية. وأما التوجه المكاني فهو عكس التوجه الهرمي، وهو ببساطة يعني فهم مواطن قوتك والتعامل على أساسها، لذا من الضروري أن تبحث في مواطن قوتك وتعمل على تطويرها، فلهذه المواطن سمات عديدة كونها توفر أفضل مصدر للرزق. فمثلا إذا رأيت قوتك في التأثير على الناس والقيادة، فذلك يؤهلك لأن تصبح ذا مكانة جيدة في عملك لقيادة فريقك نحو إنجازات أكبر،
كما أنها تدعمك دون الحاجة لعون خارجي. ولمعرفة ما إذا كان توجهك مكانيا أم هرميا، اسأل نفسك عن ردة فعلك عندما تشعر بالتوتر. هل تلجأ دائما للآخرين للنظر في دعمهم، أم تقف لتفكر لحظة وبشجاعة لتجد حلا لنفسك؟ ثم فكر في ذلك المجال الذي تعمل فيه، هل تخوض فيه لشغفك به أو فقط لنيل إعجاب الناس واستحسانهم؟ ومن هذا التوجه ستتفهم أن ما عليك فعله الآن هو اتخاذ خطوة واحدة فقط نحو الأمام للعمل والتجربة، حتى تجد نفسك وتجد ما يميزك في أي مجال، لأن ما ستقدمه لن يفيدك وحدك فقط، بل سينتفع به أهلك ووطنك وعالمك بأكمله. لذا لتعلم الآن أن واجبك هو أن تقدم هديتك للعالم أجمع. هذه كانت أهم الأفكار التي جاء بها الكاتب ستيفن بريسفيلد في كتابه حرب الفن.